ماس الشريف ملال أسلوي أقليم تربية la JSK، ماس الشريف ملال أزول فلاي. أزول مراد سنيني كزول ينفرجن تبعث la JSK وقد قلان ضران تمورثنا قلان ذاكي دي تمورث سنيني عقلنا ذاكي à votre disposition. On donne beaucoup d'informations يعني toujours تبعث la JSK. Encore كنا نفك les informations يعني avec les justificatifs les documents. الحمد لله على تسمسلاي. Donc nous on travaille dans la transparence. C'est l'opinion publique il va nous juger. نتسمسلاي تيدت ونتسمسلاي زاجاون الكذب. تنمرتك ماش الشريف الساقي نبغى نسقردش يوث تمثال تاكني نتوغل دوا فلاس اطاس اطاس وكين ذا التيران يقلان الساقي en litige غير la société par actions اكل le CSA، le fameux terrain. ماش الشريف اشنو l'explication ازمر ادفكل نا un éclaircissement par rapport ال terrain كي على خاطر تتصب هو اكتزن في الناس. ساقي كان ادنوغال سفاسيلي لقا ساقي on va quand même passer un message pour voilà les pouvoirs publics, na pour les pouvoirs publics, na pour le ministère des Finances, na pour l'opinion nationale. اليوم لازم باش الناس تفهم parce que la dernière fois j'ai expliqué هكا oralement. اليوم لازم نرجع avec des documents باش تكون يعني المصداقيه. اليوم يعني حبينا نهضروا نفسروا كيفاش le club amateur il est devenu ولا actionnaire majoritaire في la CSPA JSK. اليوم en 2012 كي كانت املاك الدوله كي باعت le terrain le CSA JSK وعقد ال terrain او مكتوب هنا. دوك حنايا نحطوه الناس عندها l'accès باش تشوف يعني واش راني نهضر بليك الصح. يعني العقد هذا العقد تاع البيع يعني en 2012 لازم الناس تفهم بلي كي باعوا هذا le terrain le CSA بعثو، c'est un terrain destiné avec c'est un terrain يعني destiné avec un cahier de charges. باعوه le CSA، le club amateur، يعني باعوه يعني كاين avec un prix symbolique باش يبنوا يعني كما يقول لك le siège social، les annexes. وفي هذا العقد تاع البيع كاين يعني الاحكام العامه اللي تقول يعني هذا الشيء. لازم الناس اليوم تفهم بليك واش رانا نهضروا حقيقه. علاش voilà كيما يقول لك le terrain كيما الثمن تاع le terrain باش الناس تعرف plus exact. راه هنايا 2 مليار 700 كيك à peu près de 2 مليار 800 اللي تشرا les domaines ils l'ont cédé au CSA JSK. نهار باعوا لهم ce terrain قال لك بالاحكام العامه، هنا الاحكام العامه تم هذا البيع كما قال لك بالشرط الذي تلتزم، يعني لازم هنا نقرا هكا، je peux pas lire à l'envers، سمحوا لي. يتم هذا البيع بالشروط التاليه والذي تلتزم الجمعيه الرياضيه شبيبه القبائل JSK باحترامها الخضوع لها صراحه. اولا et la première clause قال لك تخصيص الارضيه محل تنازل خصيصا، لازم الناس تفهم، انجاز مقر اجتماعي وملحقات، ça veut dire le siège social et les annexes تابعه للجمعيه، ça veut dire الجمعيه، ça veut dire le CSA جمعيه رياضيه لشبيبه القبائل JSK. نولو ثاني الاحكام la deuxième يعني تاع الاحكام العامه واش تقول؟ تقول لك اي تغيير في الوجهه التخصيص، لازم الناس تفهم، اي تغيير في الوجهه التخصيص هذه الارضيه يؤدي حتما الى فسخ هذا العقد بقوة القانون. بقوة القانون. أنا ماشي أنا اللي كتبته ولا أنا اللي درته، هذا c'est les domaines اللي داروه الوقت هذاك، parce que الوقت هذاك le président du CSA il porte deux casquettes، كان في CSA وكان في la CSPA اللي سنيا على هذا العقد. هذيك هي اللي خلات يعني يكونوا هذا البنود تاع العقد وتبعينه الاحكام العامه، parce que كاين يعني le cahier de charges باش غير le terrain هذا يستخدم غير باش تبني به ال siège social ولا les annexes. ويعيد قال لك المشتري عريما تماما معرفة العقار. شغل المشتري يعني عارف بلي كاين هذا معرفة العقار الذي اشتراه، ويأخذه في حالة نفسها التي يكون عليها اليوم تحويل الملكية. لازم الناس تفهم تحويل يوم تحويل الملكية، ولا يمكنه أن يمارس أي طعن. لو كان يحولوا الملكية ما عندهمش الحق باش يديروا الطعن ضد الدولة مهما يكون السبب، وسيما إذا كان الأمر يتعلق بسوء الحالة التراب، سوء تاع الحالة تاع التراب أو الأرضية أو بطنها، شغل واش كاين في الأرض ولا في بطنها. ومن بعد قال لك la quatrième résolution، من بعد parce que هذا راح نبوبليوه الناس تقدر تقراه. قال لك يتحمل المشتري خصوصا الارتفاقات التي تنقل العقار المكتسب على اختلاف انواعها وينتفع بالاصول الارتفاقات الموجودة. Bref، كاين حتى la cinquième، on va pas la lire. الناس يعني راح نوروه l'opinion publique، يعني باش الناس تعرف واش راني نهضر بلي راهي حقيقة. Bref. تسمح كان مش شريف. وهذا اللي يسمح كان مش شريف، c'est-à-dire le terrain، c'est-à-dire au départ les domaines في السياسة تفهم par étapes، c'est-à-dire امي كي يروح السياسة ولا CSPA، امي كي ثغال dans le cadre commercial، باش les supporters la JSK نفهم تمثال اكني نقل الحال. في الوقت، يعني في الوقت هذاك، كما يقول لك لازم يديروا l'augmentation du capital en 2012 باش كاين يعني كاين كما يقول لك الناس اللي تحب يعني تستثمر في الفريق، باش يعني يغلقوا لهم يعني كل منافذ. هما ils ont هذه الملكية حولوها، داروا يعني كما يقول لك داروا une AGEX، راهي هنا l'AGEX، كما يقول لك يعني l'AGEX وين هذا ال terrain يخرجوا، يعني خرجوا un commissaire aux apports في الوقت هذاك باش يعاود réévaluer le terrain، وما عندهمش يعني الوقت هذاك le commissaire aux apports اللي خرجوه ما عندوش الحق، parce que c'est un terrain destiné avec un cahier des charges، باش يريستي باش يزيدوا له في la valeur تاعو. علاش؟ Parce que c'est un terrain destiné spécialement pour le CSA باش يبنيو les annexes و le siège تاعها. والقانون، بقوة القانون، يقول لك un terrain اللي تشرى en 2012 في les 3 mois طلعوا 69 مليار، يعني هذه هي جريمه. علاش جريمه؟ نقول لك parce que le terrain حولوه، يعني حولوا له الملكيه، داروا له un livret foncier. Ce terrain هذا داروا له un livret foncier، باش le livret foncier هذا تسجل فيه يعني العقد اللي تبايع بين les domaines وال CSA، وهذه حولوا الملكية la CSPA JSK، مكتوبة هنا le terrain ولا الملكية تاع la CSPA JSK. كيفاش هذا ال terrain ولا الملكية تاع la CSPA JSK؟ والقانون يقول لك يعني ما تقدرش تحول هذه للملكيه. وزاد هذا ال terrain تشرى في 2012 عند les domaines ب 2 مليار 700، وال commissaire aux apports 3 mois après داروا 69 مليار ودخلوه comme apport en nature في l'AGEX تاع 2012. واش يبين هذا الشيء؟ عندنا le PV تاع l'assemblée générale تاع 2012 وين les actionnaires ont décidé de faire une AGEX يديروا l'augmentation du capital. كي دير l'augmentation du capital عندك يعني 5 سنين باش تليبيري، تبعوني مليح، باش تليبيري les actions تاعك. كاين ناس ils ont réservé les actions، ça veut dire ولا شريت 100 مليون لازم كل عام تخلص يعني 20 مليون، عندك 5 ans باش تليبيري les 100 مليون. C'est un exemple اللي عطيت. و le CSA الوقت هذاك دخل به comme apport en nature 69 مليار، والقانون يمنع هذا الشيء. Déjà une société، كيما يقول une association à but non lucratif، ما تقدرش دير ربح. هذه association non lucrative. في الوقت بين 3 شهور، يعني بين اللي شرات عند les domaines 2 ملاير و700 ولا 800، طلعت ال terrain، دارت الربح تاع 69 مليار، ودارت يعني دخلت في شركة تجاريه، يعني دخلت في la CSPA JSK باش تكون هي majoritaire avec à peu près 94%. وهذا القانون يمنح هذا الشيء. Bref، كاين le PV تاع l'AGEX تاع 2012 où le problème qui se pose، le commissaire aux apports خرجتو الوقت هذاك، خرجوا le CSA اللي كان le président du CSA تاع la JSK الوقت هذاك، هو اللي خرج le commissaire aux apports. نهار خرج le commissaire aux apports هذاك الوقت، عطالو le livret foncier، يعني قيم هذا ال terrain على حسب le livret foncier. كاينه حاجة اللي مخصوصة هنا في ال livret foncier، كاين تحايل، parce que normalement في livret foncier هذا يكونوا هذيك الاحكام العامه، les conditions اللي تبع هذا ال terrain ماشي مسجلين. C'est pour cela الوقت هذاك il a réévalué، parce que يقول القانون، يقول لك un terrain destiné avec un cahier de charge، parce qu'ils l'ont cédé à une association، يعني un club amateur، شغل خلاو 80% du prix هذاك الوقت. واليوم هذا le terrain شوف بدلوا له la vocation، دخلوه في شركة يعني ذات الاسهم، ولاو هما يتحكموا في la CSPA JSK، وهذا يعني غير قانوني، هذه هي جريمة كما يقول لك. علاش جريمة؟ هذه normalement les domaines الوقت، parce qu'on les a saisis avec عطينا لهم كاع الدلائل، on les a saisis par huissier de justice، لازم يتدخلوا، parce que هذه كما يقول لك تبديد اموال الدوله، يعني هذا القانون ما يسمحش يديروا هذا الشيء. On attend bien sûr les pouvoirs publics باش يدخلوا au plus vite possible et prochainement on va saisir bien sûr le ministère des Finances، puisque متبعين الاملاك الدوله، والقاضي الاول للبلاد، avec tout، عندنا tous les documents qui prouvent هذا الشيء. واليوم يحاولوا يحبوا le CSA، كما قال لك ما فهموش واش معناته une cession ولا une donation ولا لا لا لا، كيما يقول لك la vente. كي تقول la vente، ça veut dire la vente c'est public, ça veut dire c'est l'ouverture du capital. كي تقول la cession, une cession, ça veut dire entre le CSA, ils ont choisi، جابوه هما الشاري، هذا الشاري ثاني ما دارش une demande، كيما يقول لك il est intéressé pour investir ولا يشري les actions تاع le CSA. ولا donation، ما تقدرش، هذه هي شركة تجاريه، ما تقدرش تعطي لواحد الشركة واحدة اخرى، شغل تصدق للشركة واحدة اخرى، وهذا الشيء كاع تولي الاملاك الدوله. هذا يعني قانون يقول لك تبديد اموال الدوله. Juste, أما الشريف، par rapport au PV ني في المسلاي تورا، l'intention c'est quoi؟ Pourquoi le PV ني اريد دار la procédure؟ Parce que هذوك الوقت normalement ال notaire اللي راح يسجل كيما يقول لك les statuts، عطاو له le livret foncier. لو كان عطاو له يعني l'acte vente تاع l'acte vente، يعني normalement il doit demander، parce que كاين فيه تحايل، normalement يدومونديه كيما يقول لك soit ال commissaire aux apports اللي دار هذاك الوقت la réévaluation، يقول لك جبنا هذا الاخر l'acte vente الاول، هما انولاو هذا l'acte vente بال livret foncier. Normalement في livret foncier يكونوا الاحكام العامة تاع l'acte vente بين les domaines وال CSA. على بها داروا تحايل يكسبوا عندهم يعني 94% تاع الاسهم. غادي نعاود كلام الشريف، شو غير زمر غتفكر سكي les domaines، parce que même هني وكي تسجل هذا كان ils sont concernés par cette affaire du terrain. السب بوسان، le supporter la JSK constate une certaine lenteur par rapport au dossier. شو زمر شو l'appel زمر؟ Donc حنا on a saisi les domaines par huissier justice، يعني قدمنا كل tous les documents، parce qu'il faut pas oublier que. الاصل الملكيه اي هنا في les statuts. بعد نقول لهم statuts واش présentaو le commissaire aux apports، واش présenta les documents le notaire باش يسجل هذه الاسهم، كما يقول لك هنا باش يسجل هذه الاسهم. عطاو له le livret foncier، خدموا sur la base du livret foncier، وهذا كاع داروه يعني تحايل باش le notaire يسجل هذا في les statuts باش يكونوا يعني الوقت هذاك actionnaire majoritaire. وانا ما فقش في الاول. نهار كان عندي مشكل، كاين مشكل بين CSA وحنا الوقت هذاك، parce que شفتوا واش كان يديرونا des perturbations، كان حبوا ينحونا chaque fois، خرجونا une ordonnance ونحنا درنا recours، يعني ربحنا في الوقت هذاك. هذا اللي خلاني يعني نجيب un juriste باش يعني il va fouiller كاع في la paperasse، في la création depuis 2010 jusqu'à الوقت اللي كنت فيه في la JSK، اللي لقينا يعني فيه يعني ثغرات ولا تحايل باش le CSA يكون اليوم l'actionnaire majoritaire. Tanemmirt-ik a Cherif pour cet éclaircissement.